سلام الاخوان، سلام الاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهاد المنطقة راه تاع الناظور، راه deux faces. بالنسبة للعبار ديالها راه 22 على 42 تاع جوج بلايص. بالنسبة للثمن ديالها دايرة 400 درهم، واللي بغا الجملة صيفط ليا في الواتساب 06 09 26 07 52. الجملة راه ابتداء من 10 البياسات. ثمن الجملة راه 380 درهم هو ثمن الجملة. اللي بغا شي حاجة صيفط ليا، راه 24 ساعة توصلك السلعة فين ما كنتي في المغرب. بالنسبة لثمن التوصيل راه 50 درهم ثمن التوصيل. حنا راه كاينين في مراكش، نديرو التوصيل في المغرب كله. اللي بغا شي حاجة صيفط لنا في الواتساب، ما تفيرسي لنا فلوس، ما تصيفط لنا تسبيق، صيفط لنا المعلومات ديالك ونصيفطو ليك سلعتك في شركة التوصيل. الدفع عند الاستلام، تا تشد سلعتك عاد خلص. هادي راه مانطا deux faces، الوزن ديالها راه 6 كيلو تبارك الله. هادي هي أثقل مانطا كاينة دابا حاليا في السوق. الله يسر الجميع.